السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اهلا وسهلا. أهلاً وسهلاً. بخير. الاسم؟ توفيق. توفيق، من مدينة جيتينا سي توفيق؟ الدار البيضاء. مرحبا سي توفيق. بارك الله. وشنو التحفة اللي جبتي لنا معاك اليوم ولا la pièce؟ هذا ناقوس ديال النحاس. هذه خديت انا، normalement كناخذ هذا الشيء ديال les antiques، عندي هواية ديالي. ولقيته عند واحد السيد صديق ديالي وعجبني وخديته من عنده. وعارف القصة ديالو ولا غير لا، قلبتي انا غير عليه الهواية شوية ديالي، شوية غير الهواية ديالي، بحال ما كنت القصة ديالو ما عارفهاش. والخبير ما عاودش القصة ديالو؟ الخبير قال لي هذا الناقوس ديال داكشي ديال دوك السفن، لا دوك القدام. ديال السفن، exactement. هادشي اللي قال لي هو. هو تيكون فيه voilà، كاين الناقوس وكاين ديك la corde تما، خصني نمشي نشوف. ما فيش la cloche intérieure. ما فيش la cloche، طايره منو ولا كاينه بلاصتها؟ y a pas de cloche، ما كايناش بلاصتها. هذه يمكن هي décoratif، انا à mon avis c'est un objet décoratif. هي la soudure ديالها كاينه، راه طارت منها la cloche. يمكن طارت. غير هو كيما قلتي c'est plus décoratif que normalement ديال السفن تكون ثقيلة بالنحاس عامرة وفيها la cloche من الداخل. فيها une date هنايا 1827. Et le poinçon اللي فيها bon تلقاوهم بحال des objets هادو، زعما ماشي Les objets marins, rarissimes. Les objets marins, ils ont de la valeur, c'est sûr. فهمتي؟ هذا il y a un cachet ici. وهادي l'encre حتى هي ديال، parce que هنايا كاينه des deux trous هنايا، c'est que هادي كتعلق. كتعلق exactement. وكتبقى فيها la cloche بحال هكا في هاد la position. Voilà. Et je pense qu'elle est ancienne. Oui, elle est ancienne. Mais pas de la date, elle dit, mais elle est ancienne. Elle est ancienne, c'est du bronze. Voilà, mais maintenant. Très bien.